عليكم بنات، عندنا قياس التمن، الكل كلاص ماعون تمن. هسه اني 3 نفرات خليت 3 كلاصات تمن ورشة صغيرونة مال حكاكة. اني اطبخ من هذا التمن، ما اطبخ بزمتي. ونغسله وننقعه حسب الوقت تردوه، بس حاولوا لا تنقعوه هواية حتى يصير قياس الماي نفس الشي. هنا أنا كنت ناوية أسوي برياني، فأنتوا إذا تحبون يعني حتى على تمن الأبيض ينفع، بس قلت أني مصورة أصور فرد نوب. البصل حمسته، والطماطم قشرتها وهم أحمسها. قشرتها وثرمتها ناعم. هنا خليت شوية كرفس كلش.